السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لدينا هنا هذه البوردة هي لسامسونج جالاكسي نوت 3. هذا الهاتف قد تكون فيه بعض المشاكل عندما تقوم بإصلاحه. فهنا أود أن أشير إلى نقطتين، وهما أولا عند تغيير كونكتور البطاقة أو الكارت ميموري. هذا الكونكتور الكارت سيم أو كونكتور الكارت ميموري هو فيه كثير من المشاكل عند تغييره، لأن في هذه الحالة عندما تقوم بتغييره فقد يكون الاي سي هو هذا الاي سي لا يحتاج إلى حرارة، وبالتالي إذا كانت درجة الحرارة قوية عند تغيير هذا الكونكتور فبالتالي يتأثر هذا الاي سي ويؤدي بذلك إلى انطفاء الهاتف، ثم ينطفئ فجأة وقد لا يشتغل. وفي هذه الحالة إذا كان الهاتف لا يشتغل قد نحتاج إلى وقت لتركيب هذا الاي سي أيضا، أو نعيد الأرجل للاي سي ثم نعيد أيضا تركيبه. لكن كل ما يهم هي مسألة الوقت. لكي نتجنب هذه المشاكل لدينا هنا الطريقة أيضا في تركيب أيضا أو نزع هذا الكونكتور. أيضا قد يؤثر أيضا على هذا الاي سي أو على اي سي من الايسيات، وبالتالي ينطفئ الهاتف. ونحن هنا قمنا بطريقة لكي نتجنب هذه المشاكل. أولا عندما نقوم بتركيب أو نزع هذا الكونكتور للكارت سيم أو كونكتور الكارت ميموري كما تلاحظون، نحاول دائما أن نقوم بالتسخين في هذا الجانب كما تلاحظون، في هذا الجانب فقط وهذا الجانب أيضا فقط. كلما نقوم بالتثبيت أولا وكلما نقوم بالتسخين نقوم بالنزع قليلا حتى يكون جاهز من هذه الجانب، وأيضا نقوم بفكه أو نزعه بدرجة حرارة متوسطة في هذا الجانب. إذا ما أردنا أن نقوم بنزعه لا نقوم كما تلاحظون بهذا الشكل، نقوم بتغيير هذا الرأس أيضا ونثبت أيضا رأس آخر مكانه، مثلا هذا الرأس نقوم بتشغيل هذا، نقوم بإزالة هذا الرأس ثم نقوم بتركيب هذا ونشتغل بهذا الرأس. والطريقة كما قلت للتخلص والابتعاد من هذه المشاكل نقوم أيضا بلف هذا الذي هو يحمي الأيسيات من الحرارة، ونقوم بلفه بهذه الصورة وهذا الشكل كما تلاحظون هكذا. كلما كان مضاعف كلما أحسن، هكذا كما تلاحظون. ثم نأتي أيضا إلى الجانب الآخر هكذا كما تلاحظون هكذا، ونقوم بهذه الطريقة. هذا أحسن هكذا. عندما نقوم بهذا الشكل كما تلاحظون، هذه الطريقة لتجنب هذه المشاكل. ثم نقوم بتثبيته والتسخين من هذا الجانب، نقوم بالتسخين ونقوم هكذا حتى نتأكد منه، ثم أيضا نقوم بتسخين الجهة الثانية، ثم نقوم برفعه لكي نتجنب
أو نفقد هذا الاي سي بالحرارة، ونستغل أيضا ويكون لدينا وقت كثير حتى نقوم بتشغيله. فالعملية ليست بصعبة، ولكن هي مسألة وقت، أننا نحتاج إلى أن نقوم بإزالة هذا الاي سي، ثم نعيد أرجل الاي سي، وبعدها نعيد تركيبه. ونحن لسنا بحاجة لتضييع الوقت كما قلت. فنقوم بتغيير هذا، عندما نقوم بتغييره نقوم بهذه الطريقة بشكل بسيط، ثم نضع آخر. وأيضا عندما نقوم بتغيير لهذا فنقوم بتغييره، لا نقوم بالتسخين ولكن نقوم بهذا الشكل حتى ينزع من مكانه، ونأتي بآخر جديد ثم نضعه ونقوم بتركيبه. أنا وضعت هذه الطريقة فقط، هذا كل ما في الأمر، وهذه هي الطريقة. لأن كما أعلم على هذا الهاتف جالاكسي النوت 3، فهذا النوت 3 فهو حساس جدا، وقد ينطفئ إذا كانت الحرارة قوية، وهذا كل ما في الأمر.